مرحبا بكم في اول فيديو في السيري ديالنا براتيكال ايثيكال هاكين. اليوم في النيتوركين، الموديل ديال النيتوركين ديالنا غادي نهضروا على او اس اي موديل. شنو هو هذا او اس اي موديل؟ لابريفياسيون ديال او اس اي هي اوبن سيستم انتركونيكشن. مثلا عندنا واحد جوج بيسيات غادي تكونيكتاو في النيتورك ديالنا، وواحد فيهم غادي يصيفط شي حاجه للبيسي الاخر، ولا البيسي الثاني غادي يصيفط شي حاجه للبيسي الاول. هاد لا كومونيكاسيون اللي غادي دوز في النيتورك ديالنا اللي غادي تكون ما بين جوج هاد البيسيات، جا الاو اس اي موديل باش انه يشرح لنا كيفاش كتم هاد لا كونيكسيون هادي. وجايب لينا واحد 7 ديال لايرز اللي كيشرحوا كيفاش ديك لا كومونيكاسيون كتوقع. مثلا البيسي الاول قلنا غادي يصيفط شي حاجه للبيسي الثاني، غادي يصيفطها ليه عن طريق شي حاجه سميتها البروتوكولز، والمجموع ديال البروتوكولز اللي غادي يتلاقاو في ديك لا كومونيكاسيون تما فين كاين او اس اي موديل، وتما فين غادي نعرفوا كيفاش هاد لا كومونيكاسيون خدامه. دونك في الاو اس اي موديل عندنا اللاير الاولى سميتها فيزيكال لاير، وهي اي حاجه متعلقه بالكيبل داتا كيبلز ولا الهابس. هنا في الدات في اي حاجه متعلقه اللي هي فيزيكال في سميتو، سواء الكيبلز سواء الهابس سواء بزاف د الحوايج. الداتا اللي كتمرر من هاد اللاير هادي كتكون بالكوداج بينير. دونك كتكون بينير بمعنى واحد صفر دوك الاصفار وواحد اللي حتى واحد ما كيحملهم. دونك هذه هي الفيزيكال لاير الاولى. وعندنا اللاير الثانيه اللي هي داتا لاير، اللي متعلقه باي حاجه ديال السويتشين ولا الماك ادريسيز. فاش كنهضروا على الماك ادريسيز يعني مثلا في النيتورك ديالك ولا في الدار ديالكم عندك بزاف ديال الديفايسز. اي ديفايس راه كيكون عنده ماك ادريس اللي كيتعرف به. مثلا الا جيت لهنايا مثلا انا ودرت مثلا اي بي ادريس، هنا غادي يطلع ليا في ايثر هذا هو الماك ادريس ديالي. هذا هو الماك ادريس ديال هاد الفي ام اللي عندي انا هنا. يعني اي حاجه مكونيكتي عندك في النيتورك كيكون عندها واحد الماك ادريس اللي كتعرف بها باش تكون باش يتعرف بها في السويتش، في السويتشين ديال في السويتش ديالك. دونك هذا هي الداتا لاير. عندنا اللاير الثالثه اللي هي نيتورك لاير. هنا فين كاين اي حاجه متعلقه بالراوتين، اي بي في 4 ولا اي بي في 6. دونك في هاد اللاير هادي الاي بي في 4 ولا الاي بي في 6 هما اللي مسؤولين على انهم الداتا توصل ولا لي زانفورماسيون يوصلوا للبلاصه الديستيناسيون ديالهم بالنت. دونك نيتورك لاير اي حاجه متعلقه بالاي بي في 4 ولا بي في 6. غادي يجيو فيديوهات اخرين اللي غادي نشرحوا فيهم، مثلا نشرحوا فيهم الماك ادريسيج، ونشرحوا الاي بي في 4 والاي بي في 4 والاي بي في 6. غادي نشرحوا هذا الشيء كامل في الفيديوهات اللي جايين في هذا الموديل هذا. دونك عندنا اللاير الرابعه هي الترانسبورت لاير، وهنا فين كيكونوا لي ترونسبورتور ديالنا اللي كيديو دوك لي زانفورماسيون ديالنا للديستيناسيون ديالهم. عندنا مثلا تي سي بي بروتوكول ولا يو دي بي. الفرق اللي كاين ما بين تي سي بي ولا يو دي بي هو ان مثلا تي سي بي عنده 3 واي هاند شيكس اللي كتسمى 3 واي هاند شيكس. غادي نشرحوها في فيديو اخر. انا بغيت نعطيكم اطلاله على الاو اس اي موديل كيفاش خدام، ونهضروا عليه شي شويه، ومن بعد فيديوهات اخرين غادي يجيو كل حاجه غادي تشرح بوحدها. دونك عندنا كما قلنا تي سي بي واليو دي بي. اليو دي بي ما فيهش 3 واي هاند شيكس. هو اليو دي بي الفرق بينه وبين تي سي بي هو انه ما يديرش لا فيريفيكاسيون واش ديك الديستيناسيون اللي غادي يصيفط ليها واش خدامه ولا نو، وكيصيفط الداتا ديريكت بحال كيلوحها وصافي. يعني ما كيقلبش واش ديك الداتا وصلت نيت فريمون، واش ديك الديستيناسيون خدامه ولا ما خدامش. وفاش كيكونوا الايرورز، مثلا فاش كتكون كتصيفط شي حاجه وما كتوصلش، يعني كاين فيها الا مثلا وقع فيها شي ايرور، هو ما كيفيريفيش دوك لي زيرور وما مسوقش لكاع داكشي، هو كيصيفط وصافي. وهنا علاش كنخدموها بالضبط في الدي ان اس والدي اتش سي بي. الدي ان اس والدي اتش سي بي غالبا كيكونوا يو دي بي. داكشي علاش لانه فاست فيه، هو كيصيفط دغيا. بالعكس ديال التي سي بي، التي سي بي فيه 3 واي هاند شيكس. كيصيفط الهاند شيك الاول اللي هو سينكرونايز، كيصيفطو للديستيناسيون،
وكيتسنى لا ريبونس من لا ديستيناسيون اللي كتصيفط ليه مثلا synchronize a knowledge، كتصيفط ليه sync ack، ومن بعد هو كيجي كيقول ليها كيصيفط ليها عاوتاني اك بانه راه استقبل دوك داكشي اللي طلب هو. دونك هادشي هذا هو التري واي هاند شيكس، داكشي علاش كيكون ثقيل بارابور ليو دي بي اللي فاست. دونك هذه هي اللاير الرابعه. دونك نمشيو لللاير الخامسه اللي هي ستيشن لاير. هاد الشيء ديال السيشن لاير هي اي حاجه متعلقه بالسيشن مانجمنت. كنظن ان هذا هي اللاير الوحيده اللي ما غاديش نتسوقوا ليها بزاف، لان مثلا فاش كتكون داخل انت مثلا حال البروزر ديالك ومشيتي للفيسبوك، اين فوا كتسد البروزر السيشن ديالك كتسد. اين فوا مثلا غدير فيديو كول ولا شي حاجه بحال هكا كتحل واحد السيشن، اين فوا كتسالي لا كومونيكاسيون ديالك كتسد داكشي السيشن كتموت. يعني اي حاجه متعلقه بالسيشنز والسيشن مانجمنت. دونك هذه هي اللاير الخامسه. عندنا اللاير السادسه ديالنا غادي نهضروا على البريزنتيشن لاير. بريزنتيشن لاير. دونك في بريزنتيشن لاير شنو عندنا هاد اللاير هذه هي المسؤوله على الانكريبشن ولا الكونفرجن ديال الداتا ولا الترانسليشن ديالها. الداتا اللي كتصيفط مثلا بعض المرات خصها تكون انكريبتيد ولا ماشي انكريبتيد، خصنا نكونفيرتيوها، خصنا بزاف د الحوايج. دونك هنا كنهضروا بزاف على فاش كنهضروا هنا كنهضروا على تي ال اس ولا اس اس ال. اي ثينك نقدر نكون غلط في اس اس ال، مي تي ال اس تي ال اس كاين في البريزونطاسيون لاير. دونك اخر لاير ديالنا سميتها ابليكيشن لاير. دونك في ابليكيشن لاير ديالنا عندنا اي ديفايس خدام بالنيتورك، خدام بكونيكسيون، فراه كيتعتبر من من الابليكيشن لاير. مثلا اتش تي تي بي ولا الاس ام تي بي، يعني اي حاجه متعلقه بالنيتورك وخدامه بالنيتورك راه كتكون في الابليكيشن لاير. هنا هادو هما السبعه د اللايرز اللي عندنا في او اس اي موديل، و هادو هما الترتيب ديالهم: الفيزيكال لاير، داتا لاير، نيتورك، ترانسبورت، ثم السيشن، ثم البريزنتيشن والابليكيشن. دونك مثلا هادو كيخدموا بهم بزاف الناس اللي كيديروا نيتورك ادمنستريشن ولا الناس اللي كيديروا مثلا ترابل شوتين. تقدر مثلا الى الناس اللي خدامين مثلا في ترابل شوتين ديال لي سونطر ديال النيتورك ادمنستريشن وكلشي، كيكون عندك مثلا شي واحد كيصوني لك كيقول لك اودي راه ما عنديش الكونيكسيون. اول حاجه غادي ديرها ما غاديش تمشي تقول ليه شوف دخل لشي سيت واش خدامه، ولا سير قلب واش عندك اي بي ادريس. اي اول حاجه كتكون كتقولها ليه هو انه كتسولو على الفيزيكال لاير. الفيزيكال لاير كتقول ليه سير قلب مورا الروتور ديالك واش عندك الكابل مكونيكتي، ولا واش فيه داك الضوء الخضر اللي كيكون في ار جي 45. كتسولو على داك على الفيزيكال لاير، يعني كتسولو على اي حاجه فيزيكال وكتقول ليه واش مكونيكتيه ولا لا. عاد اين فوا كيقول لك راه مكونيكتيه، تما كتمشي دوز ليه اللايرز الاخرين وحده مورا وحده. هنا كتقول ليه مثلا واش عندك داك واش الروتور ديالك مكونيكتي، واش مبرونشين لي كابل كاملين. كيقول لك مثلا كدوز كتقول ليه سير شوف واش عندك اي بي ادريس ولا لا، ومن تما كتهبط حتى كتوصل لابليكاسيون لاير هي اللي هي الاخرى. دونك هذا هو الاو اس اي موديل. اي ثينك شرحت فيه كلشي. و بالنسبه ل HTTP SMTP TCP وال UDP راه غادي نشرحهم مازال في فيديو جاي. IPv6 وال IPv4 حتى هما راه كاينين في فيديو جاي. الماك ادريسيس حتى هما راه كاينين في فيديو جاي. دونك كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.